الهولد بيعتبر واحد من وسائل المساعدة المشروعة على أي واحد شغال في مجال الكول سنتر وخدمة العملاء، واللي دايما بيستخدمه في تلبية احتياجات العميل اللي بيتصل بيه، سواء كان استفسار أو طلب أو حتى شكوى بيقدمها. عشان كده أي واحد شغال في المجال لازم يكون عارف بشكل كويس جدا إمتى وإزاي بيتم استخدامه، وكمان إيه هي الشروط الصحيحة لتطبيقه. وهو ده هيكون موضوع حلقتنا النهارده إن شاء الله، واللي هنتكلم فيه عن الهولد بروتوكول بكل تفاصيله، وكمان باعتباره واحد من مؤشرات الأداء اللي بيتم محاسبة الموظف عليها في مجال الكول سنتر وخدمة العملاء. عشان كده يا صديقي خليك معانا نروح نشوف الانترو ونرجع نكمل مرة تانية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بيكم مرة تانية معايا. أهلا وسهلا بكل إخواتي وحبايبي اللي دايما واقفين في ظهري ودايما بيدعموني. أهلا وسهلا بكل واحد بيعمل لي لايك أو شير أو حتى بيقول لي كلمة حلوة بيشجعني وبيساعدني أو بيحفزني إن أنا أكمل المشوار اللي ابتديته معاكم على القناة. لو أنت أول مرة تتابعنا أو أول مرة تشوفنا فأنا عمرو رضوان، ودي قناتنا قناة رضوانيات، أول قناة متخصصة فيما يتعلق بمجال الكول سنتر وخدمة العملاء في مصر والوطن العربي. كمان عاوز أقولك إن إحنا بنتقابل أسبوعيا، كل يوم اتنين من كل أسبوع بيكون في فيديو جديد وحلقة جديدة بنقدم فيها معلومة أو إضافة بتخص وبتهم كل واحد شغال في المجال، سواء الكول سنتر أو خدمة العملاء. فلو عندك استفسار أو عندك طلب أو حتى مشكلة بتقابلك في المجال وعاوز حد يساعدك فيها، يا ريت تبعت لنا في التعليقات او تبعت لنا حتى على وسائل التواصل الموجوده تحت كل فيديو، وتاكد ان انت هتلاقي رد مباشر وصريح وفيه كل المعلومات اللي هتفيدك وتساعدك في حل المشكله ان شاء الله. وتعالوا مع بعض بقى نخش في حلقتنا النهارده واللي هنتكلم فيها عن الهولد بروتوكول. وبدايه كده عاوز اقول لك ان الهولد هو وسيله فعلا من وسائل المساعده المشروعه، عامله كده بالظبط زي برنامج من سيربح المليون. بيكون عندك وسائل مساعده بتستخدمها عشان تربح الجايزه في النهايه. احنا كمان في مجال الكول سنتر عندنا الهولد هو وسيلة مساعدة بيستخدمها الموظف عشان يساعد بيها العميل، عشان يوصل في نهاية المكالمة انه يقدر يلبي احتياج العميل والسبب في اتصاله بينا، سواء ده كان استفسار او طلب او حتى شكوى زي ما اتفقنا بيساعده في حلها. عشان كده يا صديقي عاوزك تكون مصحصح ومركز بشكل كبير جدا، ولو انت مش فايق ولسه مش مركز روح هات مشروبك اللي بتحبه، سواء كالعادة شايك نسكافيهك، وتعالى لانك انت معايا في نهاية الحلقة النهاردة هتقعد وتسأل نفسك مجموعة من الأسئلة. هل أنا عارف يعني إيه هولد؟ هل أنا بستخدمه في الغرض الصحيح المخصص ليه؟ هل أنا عارف إيه هي شروط وإيه هو الهولد بروتوكول؟ وهل أنا بطبقه صح ولا لأ؟ عشان كده يا صديقي زي ما قلت لك ركز وصحصح وهات مشروبك وتعالى نروح في أول جزء من حلقتنا النهاردة، واللي هنتكلم فيه بشكل مختصر كده ونعرف إيه هو الهولد باختصار شديد وبدون تعقيد. الهولد هو عبارة عن ديوريشن أو فترة من الوقت بيتم تحديدها بناء على المكان أو الكول سنتر اللي أنت بتكون شغال فيه. يعني الهولد ممكن يكون دقيقة، دقيقتين، أو ثلاثة، وبيكون لعدد معين من المرات. يعني ممكن يكون متاح مرة واحدة خلال المكالمة، ممكن مرتين، أو ممكن ثلاثة. ده هيرجع لإيه؟ هيرجع زي ما قلنا للكول سنتر أو المكان اللي أنت حضرتك بتكون شغال فيه. طيب بستخدمه إمتى؟ بستخدمه في أكتر من حالة. أول حالة لو جالك عميل وبيسألك مثلا على معلومة أو استفسار أنت مش عارف تفاصيله أو مش عارف الإجابة عليه، فبتطلب من العميل إنه يكون معاك على الانتظار عشان ترجع للنولج بيز عندك وتعرف بشكل كامل المعلومة وترجع للعميل بعد كده تقولها له عشان تتفادى إنك تقول رونج انفو أو يكون عندك ميسنج انفو. تاني حاجة لو العميل طلب منك حاجة معينة والحاجة دي محتاجة اكسبشن أو بريميشن من حد تاني زي الليدر بتاعك أو السوبر، فأنت هنا في الحالة دي بتطلب من العميل يكون موجود معاك على الانتظار عشان ترجع للليدر او السوبر زي ما اتفقنا وتاخد منه الاكسبشن وترجع للعميل مره تانية. تالت حاجه لو العميل طلب منك اكشن معين وانت هتاخده على السيستم والاكشن ده بياخد وقت طويل او انت محتاج وقت اطول نتيجه ان السيستم بطيء معاك او الجهاز بطيء، فيفضل انك طبعا بدل ما تقع في حاجه اسمها الديد اير انك بتطلب من العميل انه يكون موجود معاك على الانتظار وبتاخد الاكشن وترجع له طبعا في الوقت المخصص او زي ما اتفقنا الوقت اللي بيكون محدد من المكان اللي حضرتك شغال فيه. تالت حاجه خليني اقول لك ان في بعض الايجنت او بعض الموظفين بيستخدموا الهولد ده استخدام خاطئ. تلاقي في بعض الاحيان الموظف نتيجه الرش في المكالمات وانه بيدخل له مكالمات كتير فبيستخدم الهولد في الوقت الغير مخصص ليه. يعني السؤال او الاستفسار او شكوى العميل مش محتاج انه يتحط على الانتظار، ولكن تلاقي الموظف كده يقول له لحظات معايا على الانتظار يا فندم، ويستغل الوقت ده في حاجات تانية كتير، سواء انه يريح، ياكل،
يشرب، بعض الاحيان الناس بتروح الحمام، وده كله هو استخدام خاطئ من الموظف للهولد. بالاضافه كمان انه بيأثر على الكي بي اي بتاعته، لانه مع تكرار الهولد بدون سبب بيؤدي الى زياده البرسنتج بتاعت الهولد وكمان البرسنتج بتاعت الاتش تي، والاثنين من مؤشرات الاداء اللي الموظف بيتحاسب عليهم. بالاضافه كمان انه بيأثر على البيزنس، لانه كل ما الموظف يستخدم الهولد بدون سبب كل ما فتره الانتظار بتاعت العميل في الكيو لو في رش بتزيد، فالعميل يا اما هيزهق وينهي المكالمه ممكن تقع لاي سبب من الاسباب، فده هيأثر في النهايه على السيرفيس ليفل بتاع الشركه. وده ياخدنا للجزء الاخير من حلقتنا النهارده، واللي هنعرف فيه الهولد بروتوكول الصح. يعني ايه هي الخطوات الصحيحه عشان تقول انا فعلا استخدمت الهولد بشكل سليم في مكالمه مع عميل. اول حاجه عشان تحط العميل على الانتظار لازم اولا تطلب منه انه يظل معاك على الانتظار. تاني حاجه لازم توضح له السبب من وجوده على الانتظار. وتالت حاجه الفتره نفسها اللي هيكون موجود مع حضرتك فيها طبقا للمكان اللي انت شغال فيه. ورابع حاجه وانت لازم تاخد البريميشن بتاعه قبل وضعه على الانتظار. خامس حاجه بمجرد ما حضرتك بترجع من الانتظار يفضل انك تنده على العميل باسمه وتشكره على انتظاره، او بتعتذر لو انت كان في اطاله في مده الانتظار بتاعتك. دول كده 5 خطوات بسيطه جدا عشان تقول انا طبقت الهولد بشكل سليم. وهنا خليني اقول لك بعض النصايح اللي لازم فعلا تراعيها وانت بتستخدم الهولد. اولا لازم تكون ملتزم بالديوريشن اللي انت قلته للعميل. ثانيا لو انت الديوريشن ده هيخلص قبل ما انت تنفذ طلب العميل يفضل انك ترجع له وتجدد الهولد مره تانية، ده لو متاح في المكان اللي انت شغال فيه طبعا. ولكن كمان لو لقيت ان الوقت هيستغرق اطول كمان من الديوريشن مره تانية، فيفضل لو متاح عندك في الشركه انك تطلب من العميل ان ينهي المكالمه وانك تتشيك المشكله بتاعته بشكل كامل وترجع له بكول تانية او باوند كول توضح له كل التفاصيل المتعلقه بمشكلته او استفساره او حتى كمان طلبه. وبكده نكون وصلنا سريعا لخلاصه حلقتنا النهارده. خليني كده الخص لك اللي احنا قلناه في حلقتنا بشكل سريع. عرفنا يعني ايه هولد، عرفنا ايه هي الاغراض اللي استخدم فيها الهولد بشكل سليم، عرفنا بعض الاستخدامات الخاطئه اللي بيستخدمها بعض الموظفين للهولد، وكمان عرفنا ايه هو الهولد البروتوكول الصح او ايه الخطوات الصح اللي حضرتك هتتبعها عشان تقول انا استخدمت الهولد بطريقه سليمه. عشان كده يا صديقي لو انت وصلت معايا للحظه دي فخليني اقول لك شكرا. شكرا على متابعتك ليا. كمان لو انت استفدت من الفيديو ده سواء بمعلومه جديده او انا حتى كمان صححت لك خطأ انت كنت بتقع فيه، فدعمنا وشجعنا باقل حاجه ممكنه وهي انك تعمل لايك او شير للفيديو ده مع اي حد محتاج انه يستفاد هو كمان. ولو انت فعلا عاوز تكون واحد مننا ولسه ما اشتركتش في القناه فانزل دلوقتي تحت الفيديو هتلاقي المستطيل الاحمر عليه كلمه اشتراك او سبسكرايب، اضغط عليه وكمان فعل الجرس على اشعارات الكل عشان يوصلك اشعار جديد بكل فيديو ان شاء الله احنا نقدمه في الفتره اللي جايه. شكرا ليكم على متابعتكم، استنوني في الحلقه اللي جايه وفيديو جديد ومعلومه جديده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.